تقهرنا بريحه الزباله، مرضوا لينا عويناتنا، مرضوا لينا وليداتنا بالحساسيه. كل مرة تنجيو تنشكيو، تيوعدونا بالوعود الكاذبه، تيقولوا لنا غادي نديروا ال produit ات، غنديروا، ما داروا حتى حاجه. 3 سنين هذه مع 6 سنين هذه جينا، هذه 3 سنين هذه باش حنا واقفين بحال هكا. وعدونا، قالوا لنا غير سيروا تهناو واحد شهرين 3 شهور غادي نجيو نديروا لكم الحل، غنديروا ال produit ات. قلنا ماشي مشكل، مشينا صبرنا صبرنا صبرنا. هاد الشيء باش فات رمضان اخويا، 3 ايام مزية. انا عينيا صافي طابو، ما عندنا حتى باش نداويو روسنا، ما عندنا حتى ال pharmacien. كون عي كان ال pharmacien هنا في ولاد دريد باش نشريو الدواء باش نداويو روسنا، ما عندناش. عندنا غير ريحه الزبالة هي اللي دايرة لينا هنايا. المسؤولين ما كيسولوا علينا في حتى شي حاجه. جينا على الزبالة خويا، قهرتنا، عمينا من عينينا، ما نشيقوا نديروا ما بان لي تاع يجي عندنا الضيف تيقول لك الريحه، وين نبيعوا؟ تيقول لك والله دريد خانزه، ما عادش نشريو من عندكم. ما قلنا فين نروحوا خويا؟ تقهرنا، وبنتي عندي واحد الدريه مريضه تقهرت، راه تقهرنا خويا. كنا حيدوا لنا الزباله، الله يرحم لكم الوالدين. تقهرنا بزاف، تقهرنا بزاف بزاف. الريحه، وراه الريحة خويا، الريحه، الريحة راه قهرتنا، الريحة قهرتنا خويا. الريحة راه ندخلوا الدار سدينا الشراجم، في الحال سخون، في الحال بارد سدينا الشراجم، هي الريحه، هي الريحة خويا، تقهرنا. راه ولينا عندنا الحساسيه، عندنا المرض، عندنا كلشي. واحد الدريه ديما غادا مدوزه لها على حسب ديك الريحه، عمات من عينيها، وباقا دريه صغيرة ما عارفاش ليا. تقهرنا خويا. لا ساداتكم، الله يرحم لكم الوالدين، كلهم حيدوا لنا الزباله. حنا السكان ديال ولاد الدريد والسكان ديال مغيله والسكان ديال القصر، حنا متضررين من خلال هاد المزبله اللي دايرين لنا وسط الديور. هاد المزبله هادي تنعانيو منها اكثر من 4 سنين ولا 5 سنين. هاد المزبله هادي تنمشيو تنطلعوا للبلديه، تنطلعوا للولايه، وديما تيعطيونا وعود كاذبه. هاد المزبله هادي جات في بني ملال، في المدار السياحي ديال عين سردود. هاد المزبله هادي تيعانيو منها تقريبا 1000 نسمه. هاد المزبله هادي ما لقاوش لها الحل، اللي تيتعدى المساحة ديالها 50 متر. هاد المزبله هادي عجزوا السياسيين وعجزوا الناس ديال البلدية بانهم يحيدوها. هاد المزبله هادي ما عرفناش شكون اللي داخل فيها، واش المدير ديال الشركة ديال المزبله ولا داخل فيها سياسيين اخرين. حنا تنطالبوا من الناس المسؤولين اللي تيشوفونا، اللي عندهم غيره على البلاد ومحروقين بحالنا كما محروقين حنا، ولادنا محروقين، ولادنا مرض، ولادنا تيعانيو من الربو، ولادنا عينيهم ضارين، كلشي داير نضاضر، الناس الكبار ما تيقدروش يتنفسوا. هادشي بزاف والهضره طويلة طويلة وطويله. المسؤولين اللي كاينين في بني ملال اللي ما قادرينش يحلوا هاد المشكل ديال المزبله، يصيفطوا لنا الناس من الرباط يحلوا لنا هاد المشكل. عندنا الخنز، عندنا الريحه، ما نطلعوا للسطوحه، ما نخرجوا لبرا، ما والو. صافي ملي تتطلق الريحة صافي تنتصدعوا، تنوليو سادين الشراجم، داخله الريحه، البيبان داخله الريحه، تجينا من الدروج، ما كاين كي نديرو، ما صناش نسقفوا ولا نبنيو. لا اله الا الله محمد رسول الله. كرفسنا، ها هو الرابوز وريتو ليك، راك سجليه، راه والله القسم درت العملية العينيه، ها هو، ها هو وريتو ليه، ها هو، ها هو، ها هو الرابوز اللي تندير، ها هو. الا ما درتو ما نتنفش، وما كنتش شافه، الجيران عارفيني. بزاف صبرنا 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 بزاف، صافي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، شوفوا فينا وشوفوا في حالتنا، الله يستر عليكم. هذا عيب، هذا عار. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.